I played it innocent, a feel of discontent. I finally. شلونكم يابا؟ احوالكم؟ احنا ما نقول لك شلونك. ايه. انت خربان، بعد شو نقول لك شلونك يعني؟ خربان؟ ايه. لا خربان ولا ها. ها. والله. كامل هيك سندر. إيه كامل، خش لي بالنظيف. ايش ادعي لك؟ ما اعرف شنو بيش. ادعي له بالموت. ها؟ ادعي له بالموت. بالموت؟ اي. اللهم موت سريعا بحق محمد وال محمد، يا الله. حتى يا الله، شكرا لك ابو حبيب حاتم. قلبي. الله يوفقك. الله يستر. شكراً عليك. لك. على هاي الدعوه. شكرا لك. اللهم ربي. قضينا نص الهاي. انت دائما هنا متواجد؟ اي، صار لي هواي ناس، صار لي 15 سنه. انت بالقماط وتشتغل حمال؟ اي نعم، وانا يتيم بس انا واخوي عايشين بالبيت. لا انت يتيم شنو؟ انت غير شايب اكبر من شنو يتيم؟ يعني اخوتي ميتين، امي ميتة، ابوي، اخواني. هو طبيعي. أخواني. امك تموت، انت غير عمرك زين. 80 طلابه، هو طبيعي امك 55 تموت وأبوك سنة. يموت. 55 سنة. 55 سنة. إيه. طبيعي. ساعدك. الله يساعد، الله يساعد يا حبيبي، الله يساعدك اولا على هذا الحر والشمس، والله يساعد البيسكل هم، الله يساعد البيسكل عليك. الله يحفظك عمي. ما شويه تخفف، تشوف لك طريقه قص معده. والله ان شاء الله. تشوف لها شاره بالله، ما انت شويه نزل. يا هلا مرحبا، الله يحفظك والله والديك. مناشده للسيد رئيس الوزراء. عوف المناشده. نعم. رئيس الوزراء، الزم المايك. الله يسلمك. وين العلاقة؟ حبيبي. اي. صاحب مره وشارب الله وشاربكم. شارب الله ايش كبره ايش طوله؟ انت شايفه شارب الله؟ الله كلامه. لا. بشارب الله وشاربك انا ذبيته. شارب الله شنو؟ بشارب الله وشاربك، على الله وعليك. يلا يلا، ولا يهمك. لك يا عزيزنا، شكرا لك. تاخذ خشبه انت الخشبه سيلفي لو انا وياك. ها يلا يلا، حياك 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 حياك. اي يعني رايح سفره ماخذ تمن وروبه بشرفك؟ لا مو تبن غمر، تبن وببسي والله العظيم. شنو هاي تمن نتونس وببسي؟ شنو احنا يعني؟ الشباب وهاني. ها اي عافيه، هم صحيح صحيح. اي تونس، بس مصارف هواي، تمن وببسي هواي تصرف. داوم جبنا هواي. ايه. وببسي اي. لا يعني مو تمن وببسي. لا خوش سفره، اذا تمن وببسي خوش سفره. وسمك ودجاج وهذين الفواكه وترتيبات بعد. لا ذني نطلع هنا هسه من قلبك، انت ماخذ لا بس لا لا تمن وببسي، والله. الأمور- دراسه ماكو، لو اكو دراسه. لا لا ماكو. شغل ماكو. تمام، قاعد من الشغل. ايه، عطاله بطاله. عطا ينام بالثنتين بالليل، يقعد ب 12 الظهر، تمام؟ تمام. عاش ايدك، زين غير تفكر بحالك بوضعك. الله يسلمك ويعزك ويبارك فيك. الله يسلمك. تردون تشترون بايات؟ شلون تقول ماكو شغل؟ انا ما قاعد ماكو شغل. هاي شنو؟ قلت لك اكو شغل هكذا. شنو شغلك؟ ها اشتغل ويا جماعه، اغسل سيارات. اي. الحمد لله شوي، بس المنهولات، اكو باقه مال المنهولات هاي المفتوحه. لا يعني في وقت المنهولات هسه انا قبل شوي حكيت عليها. ايه. يعني اجى المالك وباقها. وما ندري. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. احنا شنو خاف نخبط الخبطة والخلفة ما جاي. وهي هاي دقاتهم، يخبطها وقال لك خالتي ماتت. يا مواليد؟ 2005. وما متزوج؟ ما متزوج. ايه. لا ما حط ببالي زواج ابد. واحنا جايبين لك مره ويانا وانت ما حاط الزواج ببالك. بربع حاجه، بربع حاجه، بربع حاجه، بربع حاجه، بربع. السلام ورحمه الله، حياك الله. شلون تبيع هاي؟ نقطه مال كهرباء بربع، هاي بربع. ايش دعوه؟ بربع ايش دعوه؟ بربع ايش دعوه؟ واني والدي متوفين، حالتي ضعيفه حيل، حالتي ضعيفه والله. لا شنو والدك ووالدتك هم اكيد متوفين يعني. اي والله. انت بهذا العمر تريد والدك ووالدتك يشتغلون ويعيشونك يعني؟ اي مواليد انت؟ انا 37. انت؟ نعم، مواليد 37، والحمد لله والشكر. لا اله الا الله. قد رحمه وهاي قد الهي بكيفك، لا اله الا انت. يعني الثمانينات انقرضوا، والتسعينات نصهم انقرضوا، والثلاثينات نصهم عدلين. هاي شنو هاي؟ ها؟ شنو هاي؟ تعال. شلون الصحة؟ اخبارك؟ لا ويريد يباوسني يعني هم فوق. شنو شو تضحك والامور ماشية؟ والله لا اضحك، الراتب قاطعينه يا جماعة. يعني قاطعين الراتب وانت تضحك لان قاطعين الراتب؟ لا والله يعني مقهور، بس شو اسوي هاي الواحد يدفع نفسه يعني شو اسوي؟ شو اسوي بعد؟ لك نية تعطينا ماكينة ببلاش لو لا؟ كلهم قدامك والله. باوع اذا ما يريد يعطينا. لا والله. لا دقيقة. اي وحده. لا دقيقة. اي والله. هن تقريبا 100 من قال كلهن، يعني ما يريد يعطينا، احنا قابل ناخذ 100 اكثر من 100. تجيني تريد تورطني؟ لا تدري ليش؟ ايه شلون تعطينا ابو سكر؟ الله يعزك ويحفظك. الله يخليك. لا تعال منا المصور، تعال منا حتى نطلع هذا الوجه الفليح. الله يسلمك. انت عمرك كبير ان شاء الله، عمرك طويل. الله بس انت شبابي، تصبغ وتكتك وترتب. بعت الروح خضراء. ها شلون؟ خضراء. حبيبي متزوج وحده؟ انا متزوج هواي بس كلهن ماتن. قرضتهن. وانت ظليت عدل. تريد تموتني وياهن؟ لا غير انت تموت وياهن بعد. هو هذا عوض لو غيره؟ لا هذا عوض، هذا نافع. نافع؟ إيه. ان شاء الله نافع. نافع. هذا ان شاء الله ينفعك بالدنيا والاخرة. يلا نافع. تعال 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 نافع، افرش لنا افرش لنا افرش لنا وانت مشكور. اهلا وسهلا. الله يحفظك، الله يعزك، شكرا لك. نافع شوي وديه هيك هذا الراس منه. اي بعد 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 بعد. ها نافع متزوج بعدك؟ لا والله بعدني. السبب؟ خلنا نقعد. ابو من؟ ابو عوض. ابو عوض. اوه انسى. ابو عوض. ابو عوض الله يعزك ويحفظك ويسلمك. الله يستر عليك. واحبتي المشاهدين الكرام، كل عام وانتم بخير ورمضان كريم عليكم. يعني انا استغل الفرصة لانه حتى اذا تصير الاسئلة عشوائية ما عندنا مشكلة. احنا نريد ناخذ المعلومة من ابو عيد. الله يعزك ويحفظك. ابو عوض. ابو عوض. ها ابو عوض. ابو عوض. بعد عيد يا هو، انا سمعت اسم عيد هنا؟ عيد غاد غاد عيد. اي غاد غاد ممتاز. هلا حجي، وين كنت؟ اي وين كنت؟ وين كنت؟ كنت بالغنم. كنت بالغنم؟ بالغنم. شو تعرج ايش بيك؟ اريد طق حشيش. وين الشيش؟ احنا بالصحراء. شو اسمك انت؟ نافع. نافع؟ اوه شو انت نافع وذاك الكبير نافع، شو يعني كله نافع، شنو السالفة؟ نافع شنو شو اسمك قلت لي؟ رداد. رداد. رداد هنا شنو هي شغلك؟ شنو هي لعبتك؟ تلعب ما تلعب؟ شو اسمك انت؟ نافع. نافع. انت شو اسمك عوض؟ انا عوض. ايه. شو اسمك قلت لي؟ رداد. انت تبني قبور للناس، محضر قبر لنفسك؟ انا لا ليش تضحك انت؟ غير ما لا عندي مقبره. لو انت بطلت ما تموت. لا غير تموت. اي طبعا. محضر لك قبر؟ محضر انا، عندنا مقبره كاملة لنا. لا مو قاع. لا قبر مثلا مصيهم مرمر، تريده طابوق لو شو تريد؟ يضحك هو يضحك. هلا باشا، شلون الصحة؟ شلونك؟ اخبارك؟ زين. شلونك؟ بس تعال يا جاي، احنا قطعنا الشارع، تعال يا جاي. شو تريد؟ يمك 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 يمك. سلام ورحمة الله. أبو من؟ أبو محمد. أبو محمد ارتكب علي، هو طبق علينا يسلم علينا، لو بيقول لي أنت شو تريد؟ بس انا عندي 7 جاهل والله. 7؟ اي والله. وبالايجار؟ اي جاهل شو اسوي؟ شوي ما لحق، العيشة هاي صعبة، راتب ما تلحق تخلف؟ زين العفو بس بلا زحمة، انتم اثنينكم قرعان، ليش مخلين المناظر بالقصة؟ مو احنا حداحده. لا لا لها علاقة بالحداحده لو لها علاقة يعني بالشكل. تيجي جاهز للشغل، خاله هنا انت. شغلك شنو؟ متقاعد. اي من هذا ضارب ركين. وين ذابلها؟ والله جاي راح اجيب صمون. صمون بالدراجه؟ اي. منطقتكم ما بيها فرن؟ اي هذاك. شنو الثلاجة بالسودان؟ ما تعطل؟ اجيت تشتغل هنا بالبتاوين؟